will stumble over this. Call me sugar. I missed you yesterday, even when you said this is not the way. No more playing game, I'm breaking all the chains. We cannot stay the same, we cannot stay the same. Feel me, don't call me sugar. Don't touch the fire, don't give me drama. شوف فيك يلا شو زين.
حسين. السلام عليكم. المهم الاخوان درنا هذا الفيديو باش نوريو بزاف ديال الناس المصيد اللي كاين في المون وراه مارينا المون، حيت كاين بزاف ديال الناس كيلوحوا فيديوهات ولكن ما كيبينوش لنا المصيد بالضبط ولا البلاصه بالضبط، كيبينوا غير البحر. يعني اللي غيجي براني ما تعرفش انه المصيد ما يعرفش يصيد. المهم الاخوان ها المون هو هذا، هذه البلاصه اللي فيها البلوكاجات. ها انتم كتشوفوا الناس كيفاش كيصيدوا، يعني كاين شويه ديال العلاوات وكرا كاينين الناس بزاف كيجيو يصيدوا. راهم الناس عاوتاني ليه في هذا الصف كامل، يعني كتوقف هنا في اي بلاصه وقفتي راه كتصيد فيها. وهذا هو الميساج اللي بغيت نوصل بزاف ديال الرياس. الا كان كيصيد في شي مصيد ما كرهناش يولي بارطاجي معنا حتى حنايا باش نعرفوه باش نجيو ليه، ماشي يبقى انه كيصيد فيه غير بوحدو حتى شي واحد ما يعرفو ورينا فيديوهات غير يورينا غير البحر. وهادشي اللي كاين.